السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. طبعا كلنا شفنا الفيديوهات بتاع الخرفان اللي هربانين بره وقعدوا يقولوا السيسي عمال يسلح الجيش، السيسي عمال ايه لازمتها الطيارات الرفال، ايه لازمتها السلاح فلان الفلاني، بيضيع الفلوس في الهوا، بيضيع معرفش ايه، والهطل بتاع الاخوان اللي ما بيخلصش. وهم طبعا قاعدين بره بيقبضوا من اي خراب دولة، من اي خراب دولة لازم الاخوان اللامسلمين يقبضوا من وراه. طيب قول لي كده يا خروف منك له، اخبار الجيش السوري ايه دلوقتي؟ اخبار القواعد العسكرية بتاعته ايه دلوقتي؟ حد فيكم سمع بيان للجيش السوري لما بلده بتتنفخ كده والاسرائيلي دخل برطع فيها قوي؟ حد فيكم سمع بيان ليهم؟ لا، حد سمع؟ حد فيكم شاف سلاح او سمع صوت رصاصه من الجيش السوري؟ لا برضه. طيب ليه يا ترى؟ ليه يا ترى؟ طبعا بشار خلاص راح وراحت ايامه المهببه على دماغه هو كمان. ما سلحش جيشه، وده طبعا العادي ان هو قاعد يكوش على الفلوس، على اي فلوس تجيله، وما سلحش الجيش، ما حاولش حتى يعمل حاجه نظيفه في حياته هو كمان. طيب نيجي دلوقتي اللي عمالين اللي بيحكموا سوريا دلوقتي شويه، انا مش عارفه اقول عليهم الصراحه. ما لما الاقي واحد كان بيبيع فول وطعميه بقى هوبا كان ارهابي الشهرين اللي فاتوا، وبقى دلوقتي البطل بتاعهم، معرفش ازاي. لما الاقي ناس مش سوريين طالعين معاه بيحاربوا معاه علشان قال ايه حرروا سوريا وهو مش سوري، اسيويين شويه، ايرانيين شويه، مش عارفه مين شويه. هيطلع لي واحد طبعا خروف يقول لي لا انت كده ما بتفهميش، ايراني مش موجود. هو الايراني مش محتاج يا عسل يبقى موجود في اللي انتوا بتعملوه ده، لان كده كده البلد متقسمه له برضه. انتوا سمحتوا لليهود فطبيعي لازم تسمحوا للايران. جه الاستاذ محمد الجولاني اللي عاملينه بطل، اللي من كام شهر بس كان مطلوب فيه 10 مليون دولار علشان يجيبوه لانه كان ارهابي في نظر امريكا، والسي ان ايه كانت بتتكلم عليه وكانت برضه مطلعاه ارهابي. بقدرة قادر بقوا بيستضيفوه وعملوه بطل، بقدرة قادر استضافوه وعملوه بطل. طب ازاي؟ ازاي؟ القناة المعادية دي اللي هي اساسا الداعمة للارهاب، اللي هي السي ان ايه طبعا بعد الجزيرة، طبعا قناة الخنزيرة اللي دلوقتي بقت تنزل سوريا وتخش السجون وتتصور مع فلان الفلاني وتعمل حوار مع فلان العلاني. والشعب السوري اللي قاعد في سوريا الله يعينه، اللي بيحتفلوا اللي هم بره طبعا لانهم مش قاعدين ومش عايزين يرجعوا. لما تقول لحد هترجعوا لا مش هنرجع، مش عايزين يرجعوا. هيرجعوا لايه؟ كان احتلال بشار بقى احتلال اسرائيل، واسرائيل دلوقتي بتتكلم بكل الجراءه احنا شوف هنقسم البلد ازاي واحنا لينا مصالحنا واحنا معرفش ايه واحنا. يطلع محمد الجولاني اللي مش عارفه غير اسمه بقى احمد معرفش مين، احمد الشرع ولا مش عارفه بقى اسمه ايه، ما يلزمنيش اسمه. يطلع يقول لك اسرائيل نسقت معانا دخولها. يا عسل، يا نهار اسود. احنا عندنا هنا لو كلب جه على بيت كلب غيره بيمسكوا في خناق بعض، بيمسكوا في خناق بعض عشان ما ياخدش مكانه ولا منطقته. انما انت عندكم عادي ده نسق معايا يخش بلدي يحتلها عادي. طلع على السي ان ان اللي هي اساسا الداعمه الاولى للارهاب، اللي هي طبعا بتزين من بريطانيا اللي بتصدر الاسلحه بتاعتها لاسرائيل عادي، مفيش اي مشكله. طلع لي واحد خروف مالوش الا 30 لازم اقول لك انتوا قفلتوا الحدود على غزه. طب ما انت
احنا قفلنا الحدود، انت حضرتك عندك في بلد الحدود اللي احنا قفلناها. انت برطعتهم، خليتهم مبرطعين في بلدك وبتقول لهم اهلا وسهلا، احنا بننسق سوا. ده تكلموش عشان احنا خد الجولان، قالوا ده هو خد الجولان بس اصل حافظ الاسد السبب. طيب ماشي، هتطلعوهم امتى؟ لا نطلعهم ايه، ده منسقين معانا هيخشوا ياخدوا الباقي. يعني فاضل دمشق بقى وحلب بقى وحاجه كده جميل. لا صحيح، ده حلب بتاعت اردوغان. واحده هبله سوريه بتكلمني بتقول لي عادي بقى التركي ياخد اللي هو عايزه، نضم سوريا على تركيا. طبعا انا مش هتكلم هي بتتكلم بلسانها هي، لان هي عند معدومه الاصل، فطبيعي عادي. فاللي زي دول انا مش عارفه الصراحه اقول لكم ايه. يطلع لي ناس متخلفين. لما انا جيت نزلت الفيديو بتاع العربيه اللي هو حط فيها العلم الداعشي اللي انا قلت عليه ده يحمل الفكر المتطرف وانا مش عايزاه في بلدي، طلعوا شويه خرفان مالهمش اي 30 لازمه، عملوا بلاغ على الفيديو واتحذف ومش عارفه اعمل والله ولا هزني ولا بشغل دماغي. طالما حرقتكم يبقى انا صح، طالما حرقت الخونه يبقى انا صح. هرجع تاني بقى واقول يا اسامه يا هانش، معتز يا مطر، يا نصر يا كومبارس، يا ترتر، ايه اخبار الاسلحه؟ طبعا انت اللي زيكم برضه هتطلعوا تقولوا نفس الكلام. ليش هو عمل ايه بالاسلحه؟ بيسلح جيشه، هيعمل لنا ايه الجيش؟ مش هيعمل لك انت، هو الجيش مش محتاج يعمل لك انت خاين يعني. انت كبيرك كده كده مشرد وهتاخد على قفاك من اي بلد، وانت بتاخدوا على قفاكم وبتعملوا الاجنده اللي مطلوبه منكم والاوامر اللي مطلوبه منكم. كل اللي ما يعرفش كده مش هقول اعمى بقى، لا هو عارف بس بيستهبل عشان ضميره معدوم. فلازم تبقى عامل كده ماشي ورا الخرفان من غير فهم. عرفتوا يا بهايم؟ لا بهايم ايه ده، احنا بنظلم البهايم. عرفتوا يا خرفان احنا بنسلح جيشنا ليه؟ بقى الجيش الاقوى في العالم. قول لي كده، الجيش اللبناني، الجيش السوري، الجيش الفلسطيني، الجيش الليبي، الجيش العراقي، الجيش الباقيين اخباره ايه؟ كل ده بيتعمل عشان يوصلوا للجيش المصري. بس والله بعينكم. على فكره الجيش المصري مش اللي هو بس الكام مليون اللي عندنا بس، او اللي معاه اسلحه واللي في سينا والفرقه فلانه والفرقه علانه، مش دول. لا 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 خالص. الجيش المصري هو الشعب المصري كمان. الجيش المصري هو الشعب المصري كمان. احنا الجيش المصري، مش اللي معاه اسلحه. لا، اي حد بيقرب مننا انتوا عارفين طبعا اللي بتعرفوا اللي سينا ما اتحررتش الا بايد الشعب المصري مع الجيش، مع مساعده الجيش. الدواعش لما حبوا يخشوا كده يتدلعوا معانا شويه، اللي ساعد الجيش العرب اللي كانوا في سينا، الشعب المصري اللي كان في سينا والعريش. عرفتوا بقى يا بهايم؟ لا مع اعتذاري برضه للبهايم. عرفتوا يا خنازير احنا بنسلح جيشنا ليه؟ عرفت في بشرابي وليد شرابي ده ولا مين شويه متخلفين كده اقسم بالله ما لهم اي 30 لازمه غير ان هم ينبحوا شغالين خدامين عند فلان الفلاني وعلان العلاني. كلب منهم يقدر يطلع يقول لنا على القواعد الامريكيه اللي موجوده في تركيا وموجوده في قطر؟ كلب منهم من الهربانين لا كلب برضه مع اعتذاري للكلاب. خنزير منهم يقدر يتكلم على البلد اللي هو متلقح فيها اللي بتمول اسرائيل؟ حد فيهم هناك يقدر يتنفس على اللي بيحصل في البلد اللي هو متلقح فيها؟ حد من الخنازير دول يقدر يتكلم؟ وانت متخلف ماشي وراهم زي لعم. بس ما تفرقش لان انتوا ما تلزموناش في حاجه. الجيش المصري اقوى جيش في العالم. خليكوا كده انبحوا كتير، نباحكم بيبقى لينا طرب وانبساط. يا شويه خنازير ملاش اي 30 لازمه.